تدمير البحوث العلمية في البلاد العربية. البشير التركي أحد أكبر علماء الذرة في العالم، تخرج من المدرسة الصادقية بتونس وحصل على شهادة البكالوريا عام 50 و900 وألف، ونال إجازتين في الرياضيات والفيزياء من جامعة تولوز عام 54 و900 وألف، وفي عام 56 و900 وألف على شهادة مهندس من المدرسة القومية للمهندسين بتولوز، وحصل على الدكتوراه في الفيزياء النووية عام 59 و900 وألف من الكولاج دي فرانس في باريس، وترأس الوكالة الدولية للطاقة الذرية عام 69 و900 وألف، على الرغم من معارضة الحكومة التونسية حتى لا ترفع راية تونس والمسلمين عالياً في المحافل الدولية. وقد رفض عروض عمل ملحة ومغرية من الولايات المتحدة ومن الاتحاد السوفيتي ومن المركز الأوروبي للبحوث النووية بجنيف وغيرها، اعتقاداً منه بأن واجبه هو العمل لفائدة الوطن دون أن يعلم مسبقاً أنه يوجد في بلاده مجموعة من اللصوص والخونة جعلوا أعزة أهلها أذلة، وكذلك يفعلون. ورجع إلى تونس عام 59 و900 وألف ليشارك في تأسيس جامعة تونس ويكون أول أستاذ فيها، ففصله ظلماً محمود المسعدي كاتب الدولة للتربية القومية عام 60 و900 وألف، وعين مكانه شخصاً أجنبياً اسمه كولون ليس لديه شهادات وخبرات الدكتور البشير التركي. وفي عام 62 و900 وألف طلبت منه الرئاسة أن يرجع إلى تونس، فرجع وأنشأ المؤسسة التونسية للطاقة الذرية ومركز تونس قرطاج للبحوث النووية ذي المشاريع السلمية، منها دراسة مفاعل 75 ميجاوات في قابس، وإنجازه بالتعاون مع الاتحاد السوفيتي لإصلاح ماء البحر وتوليد الكهرباء والتفتيش عن المواد النووية وتطبيق النظائر المشعة في الفلاحة والصناعة والطب. حالة الطاقة الذرية في البلدان العربية منذ الخمسينات. تونس عضو مؤسس للوكالة الدولية للطاقة الذرية، ولها مركز بحوث نووية متكامل في تونس قرطاج لأغراض سلمية، وقد أسسه الدكتور البشير التركي. ليبيا لها مركز بحوث نووية متكامل في تاجورة لأغراض سلمية ومواد ذرية خام بكميات كبيرة، وقد أسسه أيضا الدكتور البشير التركي. مصر لها مركز متكامل للبحوث النووية في إنشاص، وتنتج المواد المشعة في مفاعل 5 ميجاوات لأغراض سلمية. العراق لها أيضا مركز بحوث نووية متكامل في بغداد، ومفاعل قوته 700 ميجاوات لأغراض سلمية، كان اشتغاله مخططا لشهر يوليو تموز عام 81 و900 وألف. تدمير المفاعلات النووية ومراكز البحوث. وفي صيف عام 81 و900 وألف نسفت 24 طائرة مطاردة إسرائيلية المفاعل تموز في بغداد، بعد أن اغتالوا أستاذ الفيزياء النووية المهندس يحيى المشد، وهو المسؤول تقنياً عن المفاعل تموز العراقي. ولما تيقنوا أن إجرامهم لم ينتج عنه رد فعل مماثل من طرف العرب الذين لم يفهموا أن تموز هو مفاعلهم، انقضوا على منشآت ليبيا في غزوتين بأسطول جوي جهنمي لنسف منشآتها السلمية. وفي مصر فقد اتفق عبد الناصر مع الولايات المتحدة على إيقاف البرنامج النووي المصري. وبالنسبة لمركز إنشاص قرب القاهرة، فقد نفذ العدو تحطيم المركز المصري سنة 67 و900 وألف أثناء حرب الأيام الستة، وكان من الأهداف الأساسية لتلك الحرب مع العرب هو تجميد البرنامج النووي المصري تماماً. أما مركز تونس قرطاج فقد تم نسفه سنة 69 و900 وألف، وذلك بأيادي تونسية خائنة، بعد أن فصلوا منه ظلماً الدكتور البشير التركي، وفصلوا كل الخبراء وبعثروهم في مؤسسات أخرى
كالبنوك والشركات وغيرها، وأغلقوا كل المؤسسات العلمية الأخرى في تونس التي تهتم بالطاقة، ومنها مؤسسة الطاقة الذرية، معهد الفيزياء النووية في جامعة تونس التي تسند فيه دكتوراه الفيزياء النووية، كل المحطات التطبيقية الخاصة بالتفتيش عن المواد الذرية ومحطات إصلاح الماء المالح. وأحرقوا الملفات والمعدات الإلكترونية والتي تقدر ب1,000,000 دينار، وهو مبلغ كبير في ذلك الوقت، فإنك تخال نفسك في حرب إبادة، وقد وقع ذلك بإذن من مسؤولين تونسيين من الدرجة الأولى يخربون بلادهم بأيديهم، وخربوا البحث العلمي في البلاد حسب تعليمات أجنبية. ولم يبق لتونس من البحوث النووية إلا الذكريات، بعدما كانت في صدارة الدول المتوسطة كالهند وباكستان وكوريا، وكادت أن تكون مثل هذه الدول اليوم دولة متقدمة في ميدان يحتاج إليه كل العالم، وما نسف المؤسسات ونبذ رجالات البلاد إلا تخريب للأمة بكاملها. إغلاق جامعة الزيتونة أول جامعة في التاريخ. بالإضافة إلى ذلك فقد أغلقوا جامعة الزيتونة العتيدة، والتي هي أول جامعة في التاريخ، وهي التي أنشئت قبل قرنين من بناء جامعة الأزهر. فإغلاق جامعة الزيتونة جريمة لا ضد تونس وتاريخها فقط، بل جريمة ضد الحضارة الإنسانية بأكملها. خطط لها أحد كبار الماسونيين الفرنسيين الأستاذ جان دوبياس، الذي تزعم نظام إصلاح التعليم في تونس سنة 58 و900 وألف، وارتكبها الوزراء محمد مزالي ومحمود المسعدي، الذي قد اختاره جان دوبياس ليرقى إلى منصب وزير كي ينجز مشروعه لفرنسة تونس في مدة 10 سنوات بدأوها بإغلاق جامعة الزيتونة. فلذا لابد من إعادة فتح الزيتونة كما فتحت من قبل، بعد إغلاقها وحرقها ودوسها بالخيل عند احتلالها من طرف شارلوكان الإسباني المحتل المخرب في القرن السادس عشر، ولا بد من إعطائها المقام الحضاري الإنساني اللائق بها. المشروع الحلم، إيصال البحر إلى الصحراء. صمم الدكتور التركي مشروعا لإيصال مياه البحر المتوسط إلى الجنوب التونسي الصحراوي بواسطة التفجير النووي، وكان هذا المشروع اختراعا يعد الأول من نوعه في العالم، وكان من شأن المشروع أن يغير طبيعة المنطقة الجنوبية محولا إياها إلى بحر داخلي، فيتغير مناخ المنطقة من وهج الصحراء إلى رطوبة المناطق المعتدلة. وكان المشروع يقوم على تحلية المياه المالحة للحصول على 150 ألف متر مكعب من المياه العذبة يومياً، وإنتاج الكهرباء وتوفير طاقة بواسطة المفاعل النووي بقوة 75 ميجاوات. قبل المسؤولون السوفييت تمويل مشروعه بترحاب ومجانا، وقوبل بالرفض التام في تونس، ونفذه السوفييت فيما بعد في منطقة القوقاز، وكان هذا في الأصل حلم البشير التركي رحمه الله. وبالرغم من كل هذا فأنتم تستطيعون أن تكونوا بإذن الله في مقدمة الإنسانية في مجال العلم والتقنية، وتستطيعون أن تصنعوا الأجهزة الصعبة المعقدة، وفي الوقت الذي لم يصعد فيه الإنسان إلا إلى الفضاء فإنكم تستطيعون أن تصعدوا إلى أبعاد لا يتصورها اليوم الفكر البشري، وذلك لا يتحقق إلا بالعمل المرتكز على الإيمان بالله. وأنتم بفضل التقوى تنتمون إلى خير أمة أخرجت للناس، وأنتم بناة المستقبل بالحق. للمزيد من التفاصيل يمكنكم الاطلاع على مصادرنا في صندوق الوصف أسفل المقطع. يمكنكم الآن دعم قناتنا عبر موقع باتريون من خلال الرابط الذي سيظهر لكم الآن على الشاشة، ولا تنسوا الاشتراك في قناتنا على اليوتيوب.